الله، هذا الفنجان الزين صدق انت نيتي صافية. اي عيني، مو البارحة احنا شدينا صحن مال ستلايت ابو ال5 مترات. دسولفي لي عاد، شبيه الفنجان؟ شبيه بيبسي، اكو غير القهوه؟ قهوة شنو؟ انا اريدك تشوفين المستقبل. دسمعي عيني شهوده، عندك طريق كلش طويل. خوش. وفوقاه جسر. هذا طريق محمد القاسم الجعبه بالفنجان. هذا الطريق بيه طسات هوايه. ايه، هاي الحفر مال العبوات. زين عيني، دي شوفي لي فارس كرم وين؟ اقصد يعني فارس احلامي مالتي اني وين؟ وين يعني؟ واقف ورا الباب وبيده صينيه. فارس الاحلام موجود بس منتظر الفرصه، بس مو هاي ام الجرس. ماكو واحد شريف يدق الجرس من يمه ويعلنها فرصه؟ زين عليك الله، قولي لي شنو مواصفاته؟ يحبك ويموت عليك. هلا فهيمه، هاي اول وحده تنطبق علي. بس ما مهتم بنفسه، اي وش هاي هالقد ما يفكر بيك. صح لسانك فهيم، هاي اني صار لي شهر ما سابح لان ما دائما ينقطع. هاي خوش اخبار، كملي بعد عليك الله الخاطر، شوفي لي بعد شبيه الفنجان منا منا بالشعب. دوقفي دوقفي، صبري علي شوي، دخلي اقلبه. ما ينام الليل وبس يتقلب على الفراش مثل السمكة مزوهرة سودة علي، وش هذا كله من الحب. لا لا لا، ما اصدق، هذا شنو فنجانها؟ هاي علي كله، بس لا تقول لها ما ينام الليل لان بيتهم بيه هواية صراصر وتفضحني. ولك هذا عيونه خضور. مو مشكلة، اخلي عدسات، اصلا انا ضايج من لون عيوني. زين اقول لك فهيمه، شوفي لنا وضعه منا مناش، عنده ما عنده، وضعه المالات شنو؟ Offline، دائما يدخل على الفيس offline. شنو هاي فهيمة؟ طلعت الموساد كسر بقراءة الفنجان، طلعت كل شي تعرف عني. فهيمه هاي شبيك؟ شنو offline؟ شنو فيسبوك؟ اني دا اقصد وضعه المادي الخاطر الله. لك هذا غني وعنده فلوس كومة عبالك جبل. الله عليك. يعني مقطع. هذا الاريده. طبعا غني عنده فلوس، قابل عنده صخور لو قنادر، بس حرامات هاي النقطة ما تنطبق علي. لو كان الفقر رجل لقتلته. عمي يا بياع الورد. إذا ما صرت غني شهودة راح تروح من ايدي، لازم أطق وأصير فايخ. لك مو من زمان قلت لك تصير نائب بالبرلمان، كان هسه انت ماكو هيك فايخ وتلعب بالفلوس دنبله يا ولد. بابا، شغل البرلمان ما بي بركة، وبعدين تظل حسرة علي نومة الليل. ليش شنو؟ راح تلزم خفارة بقبة البرلمان؟ لا، بس الناس تظل تسب بي ليل نهار وبس اظل احك برجلي. محلولة، نجيب لك تقرير طبي كلك يقول رجليك بيهن قنقري ونخليهم يقصوا لك اياهن وتنام مرتاح وشده بالنظيف. لا لا، ما اريد اجازف برجلي، لان ذاك الاسبوع اشتريت حذاء جلد ريش نعام، اريد فد شغله سريعه تسويني فايخ وبسرعه. ماكو غير نبوق طيور سرمدي بالحمدية، عنده 250 طير كلهن ثور وفلافل، اوه اقصد تور وارافل. شلون راح ارفسه برجلي؟ لك بابا، اذا سرقت فاسرق جمل. لك خوش بعير مال ستار ابو الشعج يبيع بيه ملح باليود، وروح ابويا بعد شاب حتى ما محدب. لكن بابا، انا اريد اشتغل بالحلال. شغل الحلال خوش بيه خبزه، تبيع وتشتري بالطليان، بس دير بالك لا تصير زوج وتشتري صخور، لان صخور شبهه ويجيب لك الفضيحه. لكم يعني شغل حلال، ما اريد افوت بالحرام. عندي الك خوش شغله. شنو؟ عندي عرف مو منقار يشتغل بالبنزين خانه، اخليه ينطيك بنزين بسعر مدعوم بتريله، وانت عود بيعه جوا السوق، بس ها دير بالك من الاشاره مال التليفون. شبيها؟ تختفي جوا السوق، يعني اذا تريد تخابر لازم تبيع فوق السوق. اذا بعنا كل هاي البراميل راح نربح شده ونص، يعني اذا نريد نقسمها، يعني اذا كل بيعه ربحها شده ونص، خلال شهرين افوخ واصير اموري توب التوب. ها ولك يا بندي، شنو هاي البراميل التارس بيها السطيح؟ هلو جدو، مو اني راح اصير تاجر مال بنزين. تاجر مال قنادر احسن لك. انت ما فكرت بطيوري وين انيمهن؟ ها وين انيمهن؟ بالجو؟ جدو، خابصنا بطيورك، هن كلهن خلق زواجل ويوميا رايحات من الوحده، والبزونه لازم خفارين من القفص. اسمع شقندحي، طيوري تيهتهن البارحة من البصرة وكلها يومين ثلاثة ويرجعن، اريد قبل ما يرجعن. انت مفرغل السطح، مفهوم؟ ترى احنا تجار البنزين جاي نعاني والمجتمع ما يرحم، ونقابة المعلمين ما جاي تحرك ساكن، يعني انا راح انفجر من القهر. لك خرب عمي، جدك حرقنا وكنا راح ننفجر. اخ يابا، ما ادري عطبنا، ما ادري قسبنا، ما ادري بعدنا نص الساعة. ليش هيك جاي يصير بينا؟ ليش؟ الله لا يرضى عليك عقروق على هاي الشغلة، منين جبت لي اياها؟ اخ يابا وجهي قسب. انا شنو علاقتي؟ غير هذا جدك المطيرشي رجله بالقبر ويطير طيور، هسه انت تطلع رجلك. والكمان الحلال ما يوقع لي من البداية وذبها على الحرام. يعني اقتنعت نبوق طيور سرمد بن حمديه؟ يا طيور انت الف مرة قايل لك اذا سرقت فاسرق جمل. حلو، يعني راح نخمط البعير مال ستار ابو الجعج. لا، راح نفوت على مصرف ونقوم بالدخل، وماكو غير جاسم قوطيه يفيدنا بهذا الموضوع. جاسم قوطيه، قل لي ايش صار من الخطة؟ الخطة تمام التمام، باكر بعون الله وبجود العيون السارة المتمثلة بأخونا الشهم أبو جعثم، وطبعا ولا يهونون اخوتنا العثلك طوطو وعقروقي. لك تعيش وتاكل حشيش، لك والله انت ذهب مع الريح. عيني باكر راح نفوت على البنك المركزي ونقوم بالدخل وما نخلي بيه ولا قمري. حلو حلو الكلام، كلامك كلام نواعم، بس ممكن ولا صغرا بيك تشرح لي وتشرح للشباب الحثلك الفحوى مال الخطة؟ مو تدلل، انت اخويا وتاج راسي، ولا يهونون اخوتي الحثلك عقروقي وطوطي وابو جعثين. شوف عيني، انا وعقروقي وحبزبوز وطوطي راح نفوت على المصرف فوتة رجل واحد فيضيع دمه بين المصارف، وراح نفوت لهم مدججين بالسلاح والجواريب. عفي عليك، هاي الخطة المضبوطة، مو خطة ناشئة الله. زين اني شنو دوري بالعملية؟ حديدة على الطنطل غير؟ شنو؟ قصدي انت والحبربشية جماعتك راح تجون وتطوقون المكان. ايش قال لك؟ الشرطة موجودة ومسيطرة على الموقف، لين ما نريد شرطي غريب بالموضوع ويفوت علينا، نريد شرطي نزيه مثلك يحمي ظهر اخوته. واني جسر للطبيب، اذا تريدون نشيل الفلوس بسيارة الشرطة فاني ما عندي اي مانع نهائيا. لا حبيبي، انا اجرت سيارة سمتية راح تنزل لنا على السطيح، تاخذنا احنا والفلوس وتنزلنا بسلمان باغ. مو خاف يصير عندي دوار البحر؟ لا تخاف، احنا مضبطين شغلتنا زين. الطيار قرايب صلاح البحر وراح يطير بالجو، بس ورق لي 12 ورقة. ما ليش هاي قوطية؟ يابا على كيفك، هاي مال الجواريب اللي راح نلبسها على وجوهنا، والسلاح اللي اشتريناه للعملية، وايجار السمتية. اي بس احنا راح نبوق مصرف، يعني من تخلص العملية نتحاسب. لا اخويا ابو الحبابز، انا فلوس عدة الشغل دائما حلال، ما اصرف من فلوس الحرام على الشغل. وين الفلوس؟ افتحوا لي القاصة لا اوقع السقف على روسكم. دخيل الله ودخيلك، من هالمال حمل جمال، مليار دولار بخدمتك، بس طفي المسدس. مليون دولار؟ يعني شهودة راح تحبني مثل الكلب. لك هسه تاهت علينا وما افتهمنا منو الكلب، انت لو هي. ماكو فرق، اثنيننا واحد. يلا فضوها بسرعة، ترى المكان محاصر والطيارة نزلت على السطح، ولا تنسون اقروا دعاء السفر. يلا اخوتي صعدوا الدخل بالطيارة، خلينا نتوكل قبل لا يصير ازدحام. يلا اخويا بالطيارة، شد لها شد لها. هاي وين قوطية؟ لعد وحدة؟ راح ادعي لك بلبنان يم الصبايا. اخويا حبزبوز برينا الذمة، ودير بالك على نفسك، ولا يهونون اخوتي الحثلك طوطي وعقروقي. لا قوطية هذي كمان نواقيس يا معودين، لك ارموا ارموا على الطيارة حتى لو بالطابوق درموا. بيدكم مسدسات مال مي، طرحتكم ازواج. همزين حتى ما تهور ووقع الطيارة وتروح الفلوس كلها تحترق. قوطية علتنا يا معودين، واحد ياخذ رقم الطيارة. لا يا اخوي صدق جيب شوي تحركوا. الشغل بالحلال احترق. أنا ما مقهور على المليار دولار، مقهور على 12 ورقة العلسة علي قوطية. لا تخاف هسه ما يتوفق. لك بابا شنو ما يتوفق؟ عنده مليار دولار و12 ورقة والتكت لك الدولار صاعد، فتح حظ اهوج علي، ابوك مصرف انحبس، ابيع بنزين احترق، يعني لا الحلال يوقعي ولا الحرام، ادري شنو انا كان فضائي. ماكو غير نقلب وجهنا للمريخ، لان الكرة الارضية بعد ما بيها خبزة. وش نسوي بالمريخ؟ نزرع رقل لو بطيخ؟ ها حبزبوز، هاي صاير بيك. لك والله انت خطية والموطة يبكي على حالك. شهودة، واخيرا بديت تحسين وجيت تشوفيني، انا هسه كلش فرحان وما مهتم حتى لا يعدموني. اي مو انت عمر المختار، هاي انت على شنو دا تحكي ها؟ شهودة وعيونك، كل هذا اللي سويته على مودك. على مودي؟ الظاهر السجن مأثر عليك هواية. بابا خاف عبالك اني جاية ازورك، لا حباب، اني جاية دا اسوي تحقيق صحفي عليك حتى نفضحك بالجريدة، افتهمت؟ اللزقة شلون صدمة مال غنم. ايه هو انا سويت هذا الشيء على مودك، رحت فتت على المصرف حتى يذبوني بالزبالة، اقصد يذبوني بالسجن، حتى انت تجين وتسوين تحقيق صحفي علي.